لي سؤال حول الحيوانات الأليفة. هل تدخل الجنة مع مربيها بعد الحساب يوم القيامة؟ وهل ذكرت السنة شيئا من هذا؟ وشكرا. الإجابة: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، فلم يرد دليل من الكتاب والسنة يدل على أن الحيوانات تدخل الجنة مع مربيها، بل دلت الأدلة على أن الدواب يوم القيامة يجعلها الله عز وجل ترابا كما في الطويل وفيه، فإنه ليقيد يومئذ للجماء من ذات القرون حتى إذا لم يبق تبعة ثم واحدة لأخرى. قال الله تعالى: كونوا ترابا